السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نبدأ مع دروس جيولوجيا d'Algérie. معامل واحد. جيولوجيا ريجيونال. نبدأ مع التعريفات. عندك مجموعة من المصطلحات مطالب بالتعريف تاعها، وجدول كبير فيه كافة هاد المناطق اللي راح نشوفوا التعريف تاعها، اللي هي المغربيد ولا زون انترن ولي زون اكسترن والدومان دي فليش. فيه كافة هاد المناطق مدروسة بالتفصيل بالدراسة الجيولوجية. مثلا عندك ديفينيسيون ليتولوجي والاج كما شفنا في الفصل الاول. معناها مطالب انك تحفظ. ممكن يجيك في الشطر الاول تعريف مصطلحات كما لي زون انترن المغربيد والدومان دي فليش، فيه 3 فليش الماسيليان والنيميديان. هادو كاملين عبارة على تعريفات. قادر تجيك لوروجوناز البين، هذه مازال ما حوستش عليها، كي نلقاها راني نحطها. قادر تجيك ياسر مصطلحات في التعريفات. ويجيك الجدول هذا قادر يجي كامل، الجدول عليه 12 نقطة. قادر تجيك قادر يجي نص، قادر يجي الربع، ما المهم قادر تجي اي خانة. ممكن يعطيهولك معمر وفيه بعض الخانات فارغين، تروح تعمر تاع الخانات الفارغين. معناها تكون حافظه كل من الأحسن. نبدأ مع المغربيد. لو تيرم مغربيد est utilisé pour définir une partie de la Méditerranée occidentale touchée par l'orogenèse alpine qui équivaut de Gibraltar à la Calabre en passant par l'Afrique du Nord ou l'Algérie du Nord في partie. هذا بالنسبة لتعريف المغربيد. Les zones internes, elles sont caractérisées par des massifs de socle localement revêtus d'une couverture de terrain paléozoïque en Algérie du Nord. Ces terrains sont représentés par les massifs littoraux cristallophiliens précambriens à carbonifères. Les massifs cristallines les plus importants sont localisés en grande et petite Kabylie في القبائل الكبرى والصغرى et qui ont والتي لها une couverture غلاف ميزوسينوزويك. ميزوسينوزويك معنى الميزوزويك، العمر الثالث والرابع، سينوزويك أو العمر الثاني والثالث. إيكايي كي إي لاشان كالكار. إيكايي كي إي لاشان كالكار. نروحو لو دومان دي فليش. لو دومان دي فليش ديفيز اون 3 فورماسيون، انقسم ل3 فورماسيون. الوكتون متنقلة، الوكتون معناها سو ديبلاسي. تلقاها الوكتون معناها تلقاها في عدة مناطق، معناها ديبلاسات صرا لها ان ديبلاسمون. لي فليش اللي هي لي 3 فورماسيون اللي نقسم ليهم لي فليش هما لي فليش موريتانيان اي لي فليش ماسيليان من عمر كريتاسي انفيريور او باليوجين، داج كريتاسي انفيريور او باليوجين. اي لي فليش نوميديان، والنوع الثالث اللي هو لي فليش نوميديان داج من عمر اوليغوميوسين. هاد لي فليش كومبلي il s'agit هم عبارة على دو فورماسيون دو مير بروفوند، على تركيبة أسفل البحرية، معناها تركيبة تنشأ في قاع البحار، مير بروفوند. ميز اون بلاس بار دي كورون دو توربيديتي، معناها تحركت بلي كورون بموجات توربيديتي. لي توربيديت، كاين توربيديتي، الفعل نتاع التوربيديتي جاي من كلمة لي توربيديت. لي توربيديت هي مجموعة القطع الصخرية ولا مجموعة الفراغمون دو روش، القطع الصخرية اللي تصرى لها دحرجة من الشاطئ، وتروح إلى قاع المحيط. هذه لي توربيديت. لي توربيديت هي قريناها في سيديمونتولوجي عند دراوي اللي حضر الكور. لي توربيديت هي القطع الصخرية المدحرجة والله اللي صارت لها عملية التدحرج إلى قاع المحيطات، هي لي توربيديت. ميز اون بلاس بار لا توربيديتي، معناها تحركت عن طريق عملية الدحرجة اللي هي لا توربيديتي. لي فليش موريتانيان إلسون تقريبا أكبر تعريف. هذا الفليش موريتانيان أكبر تعريف. تقدر تحفظه. إذا جاك صعيب في الحفظ من الأحسن أنك تحفظه كما راه مكتوب في الجدول وما تزيدش تحفظ عليه، لأنه الجدول هي كافة التعريفات تقدر تهزها من الجدول. Ils sont relativement épaisses et sont composés d'une série qui comporte des radiolarites à la base. تحتوي على les radiolarites à la base. Au Maroc, dans le rive central, ces radiolarites sont associés au conglomérat agali de dolérite
et au calcaire du Dogger. Ils sont caractérisés par des radiolarites et des roches basiques à la base. En petite kabylie apparaissent des vastes affleurements du substratum. كشغل هنا قالك الافلورمون تاعها تكون في النور دو الجيري وفي البوتيت كابيلي وفي الماروك. apparaissent des vastes affleurements du substratum initial de ces flèches. Les formations sont composées d'un ensemble. هنا بدا يدير في الليتولوجي، قالك لي فورماسيون اللي هما هادو لي فورماسيون اللي هما اللي كاينين في البوتيت كابيلي في الماروك وفي النور دالجيري. طبيعه الصخر نتاعهم هي لي فورماسيون ايوا لي فورماسيون كومبوزي تتكون هذه الاخر كومبوزي دان انسامبل بيليتو كالكارو غريسوز. الجري والكالكير والبيليت كان هذه انواع صخور رسوبيه داج نيو كومبينيا دان انسامبل، وكذلك انسامبل مجموعه بيليت غريسو بيليتو غريسو اون غروس بونك داج البيان inférieur à moyen d'un ensemble argilo-calcaireux. عندي ensemble argilo-calcaireux. معناها التعريف من الأحسن أنك تحفظه من الجدول لأنه فيه غير المصطلحات المهمة. نروحوا البي هنا عندك لي فليش ماسيليان. utiliser le terme massillien pour désigner les flèches schisto-quartzeux. Ces flèches comportent un ensemble pélito-quartzitique daté au Crétacé inférieur à la base et un ensemble pélito-microbréchique. هذا تعريف لا بأس به. لو فليش نيميديان سي لو تروازيام تيب دو فليش، هو النوع الثالث من الفليش. سو سون دي فليش اوليغوميوسان، معناها العمر تاعو اوليغوميوسان. غريزو طبيعة الصخر فيه غريزو بيليتيك داج كي فادو لوليغوسان سيبيريور. هذا المجال العمري اوليغوسان سيبيريور إلى او بيرديغاليا انفيريور. لي زون اكسترن elles présentent d'importantes variations du Maroc à la Sicile, ce qui rend difficile les corrélations entre elles sur de si grandes distances situées pléiocides. Ce sont des nappes allochtones et para-autochtones. allochtones هي المتنقلة et para-autochtones para كلمة autochtone معناها ثابتة ما صرالهاش ديبلاسمون. أما كي نزيد السيفيكس ولا البريفيكس هذا para نقول para-autochtone هنا معناها سيري نو ديبلاس با مي رونفيرسي، ما صرالهاش تنقل مي رونفيرسي لكن تقلبت. معناها لا سيري نتاعنا نو ديبلاس با اي رونفيرسي ولا مي رونفيرسي لكنها قلبت. دو فليش كومبورتون دي تيران داتي دي كريتاسي اليوسان. العمر تاعها من الكريتاسي اليوسان. لي زون التراتاليان اي كاركتيريزي بار دي فاسياس باتيو، معناها تتميز بدي فاسياس بيئات باتيو. باتيو هذه بيئات باطوليتيكية، معناها من باتيو من كلمة باطوليت. باطوليت شفناها في روش ماغماتيك. كلير او كريتاسي باتيو كلير لو نتاعها كلير او كريتاسي اليوسان. العمر من الكريتاسي اليوسان اي ان كومبوزون ديتريتيك ومكونات ومكون ترابي ترابي ديتريتيك. لا زون تاليان او سون ستريكت. لا زون تاليان معناها زون او سون ستريكت معناها بمعناها الحقيقي. regroupe l'essentiel des unités du بيبان اي بي ميزو اي انفرا تاليان ديكريت. هذا مجرد تعريف ما فهمتوش مليح. La zone pénitalienne est caractérisée par des influences néritiques si séries ont été confondues avec formation de type plateforme autochtone. نروح حاليا للجدول. الجدول هذا قلنا قبل أي الموضوع الدراسة في الفصل الأول إذا تشوفوا على الفيديوهات قلنا ديما في جيولوجيا دالجي يكون عندي موضوع الدراسة واش لازم ندرس فيه. إذا موضوع الدراسة قادر يكون قلنا مونطان كوش وقادر يكون ريجيو. هنا موضوع الدراسة عندي عبارة على دي ريجيون مناطق اللي هي لي زون انترن لو دومين دي فليش. اللي قلنا موضوع الدراسة عبارة على دي ريجيون اللي هي لي زون انترن لو دومين دي فليش
ينقسم لثلاثة، ولي زون اكسترن تنقسم لثلاثة، زون الترا تاليان، زون بينيتاليان، زون تاليان. ولي فليش اللي ينقسم لثلاثة هما عبارة على الموريتانيان والفليش ماسيليان والفليش نوميديان. هاد لي ريجيو هما موضوع الدراسة. واش لازم نعرفوا عليه ولا كيفاش لازم ندرسوه؟ موضوع الدراسة هذا لازم نعرفوا عليه لا ديفينيسيون، لا سيتياسيون، والاج، والليتولوجي. هذه معلومات نورمالمون مشهورة. في هذا الجدول نورمالمون ناقصة فيه حاجة مهمة ياسر، ما كانش في الكوريجي تيب، ما كانش في التصحيح النموذجي معناها في السؤال. وممكن إذا أعطاك الجدول معناها إذا جاك في السؤال في الجدول إذا أعطاك هو الجدول من عنده، ممكن في الجدول كيما في واحد الكونترول، ما عنديش السوجي تاعو فات عليا مرة، في واحد الكونترول جاتك مع لي ريجيون هادو، جاتك مع لي ريجيون هادو المغربيد، وطلب منك لا ديفينيسيون سيتياسيون والاج. هذا اذا كنت حافظ تعريف المغربيد مليح، زيد له العمر تاع العمر تاع المغربيد. نورمالمون راني من بعد نقولوا في الجروب، نورمالمون راني نسيتو، فيه بليو كواترنير ديسكوردونت، بليو ميوسان والله بليو، ايه العمر تاعه هو بليو كواترنير ديسكوردونت، بليو كواترنير ديسكوردونت، عمر المغربيد. معناها تزيدوا مع الخانات هادو تحفظوا لانه ما كانش في الكوريجي تيب. ديفينيسيون نبداو مع لي زون انترن، نفس التعريف كما في التعريف، غير مجرد انك تفصلوا. كاركتيريزي بار دي ماسيف دو سوكل. سيتياسيون لي ماسيف لي تورو كريستالوفيليان، لي ماسيف كريستالين اون غروند اي بوتيت كابيلي، كوفرتير باليوزويك، بريكومبريان اكربونيفير، كوفرتير ميزو سينوزويك. والليتولوجي فيها شان كالكير وفيها ميكاشيست اللي هي عباره على دي روش ميتامورفيك. لو دومين دي فليش سبديفيز اون 3 فورماسيون الوكتون، فليش موريتانيان، فليش ماسيليان، فليش نوميديان. الاف هذه معناها فليش. لو نور سيتياسيون نور معناها الواقع في الشمال، العمر تاعو فيه الكريتاسي انفيريور او باليوجين وفيه الاوليغو ميوسان. لي فليش موريتانيان إلسون اللي قلنا تعريف كبير هذا الفليش موريتانيان، من الأحسن نحفظه من الجدول، نحفظه ديريكت كيما هكذا. ميموار les flèches mauritaniennes, ils sont relativement épices, composés d'une série qui comporte radiolarites à la base. La situation كاين في الماروك وفي الجيري، نورد اي غروند بوتيت كابيلي. حنا قبيله قلنا الالوكتون لي فليش هادو عباره على دي سيري ولا دي فورماسيون الوكتون، هي تركيبات متحركه، وبالتالي والتركيبه الالوكتون نلقوها في عده مناطق. معناها نلقوا الافلورمون نتاعها، نلقاها مثلا تردمت في بلاصه، معناها اختفت في بلاصه وصرا لها بزوغ في بلاصه واحده اخرى، افلورمون في بلاصه واحده اخرى. كيما هنا عندها افلورمو في الماروك، وافلورمو في الجيري، وافلورمو في النورد، في شمال غروند كابيلي، في شمال القبائل الكبرى. هذه واش معناها الالوكتون. كريتاسي انفيريور او باليوجين العمر. ليتولوجي عندك بيليتو كالكارو غريسو، عندك ارجيلو كالكارو، عندك كونغلوميراتيك. الفليش ماسيليان utilisé le terme massilien pour désigner les fléchistes quartzeux. Le nord crétacé inférieur au paléogène. Lithologie عندك بيليتو كوارتزيتيك، بيليتو ميكروبريشيك، شيستو كوارتزو. نروحوا لي فليش نوميديان، لو تروازيام تيب دو فليش، سو سون دي فليش اوليغوميوسان، النوع الثالث من الفليش، وهو عباره على فليش من عمر الاوليغوميوسان اللي جاي في السينوزويك. لو نور سيتياسيون اوليغو سان سيبيريور اوبيرديغاليا انفيريور، هذا بالنسبه للعمر تاعو. Les zones externes عندك présente d'importantes variations du Maroc à la Sicile, ce qui rend difficile la corrélation entre elles. سيد دو سي غروند ديستونس، معناها كاينه في لو سيد دو سي غروند ديستونس على مساحات واسعه، كريتاسي اليوسان، العمر كريتاسي اليوسان. هنا في الجدول سهل عليك الحفظ كافه سهل عليك في الحفظ انه كافه الاعمار في لي زون اكسترن والمناطق والتقسيمات نتاعها، كافه الاعمار هي عباره على كريتاسي اليوسان، كريتاسي اليوسان، كريتاسي اليوسان. وهناك تقريبا والتقسيمات اللي كاينه في لي زون اكسترن، ما عدا لي زون اكسترن فيها سيد دو سي غروند ديستونس، اما لي زون الترا تاليان، لو زون تاليان، لو زون بيني تاليان، هادو كومبلي فيهم نورد او سيد الجيريا، نورد او سيد الجيريا، نورد او سيد الجيريا. يبقى لك ما عدا التعريفات. نروحوا لو زون الترا تاليان فيها كاركتيريزي بار دي فاسياس باتيو من كلمه باتوليت. لو زون تاليان روغروب ليسونسيال دي زونيتي دي بيبان انفرا تاليان ديكريت. وعندك لو زون بيني تاليان كاركتيريزي بار دي انفلونس نيريتيك si série ont été confondues avec les formations de type plateforme. والله ولي التوفيق.